مشاهدينا، مازلنا معكم هاد العشيه، et l'ambiance مازال حاضره. واش نقول لكم، يعني استعفينا شويه، عاودنا ولينا، parce que impossible كنا نكملوا هكذاك. يعطيك الصحه، merci beaucoup على l'ambiance هذه. bébé chaud avec يبانوا كاين des artistes اللي لازم يقعدوا واقفين، تسمى bien هكذا، وكاين des artistes تاع ال show. فهمت علاش قلت لها من قبيله ما نقدرش نغني قاعد. exactement، donc يعطيك الصحه، merci merci. الواقيد ماسي يتحمل الذكاء، هذا هو ماسي. eh oui، حاضر معنا ماسي، bien sûr l'équipe. bon، انا ما كنت حاب présenter كم غير TMC، parce que كل واحد راهو، vous êtes des artistes، عندنا ancienne animatrice، ومن بعد شويه رياضه، شويه هكذا. en tout cas كون حاضرين معنا بوخالفه، بونو غاز، حبيبي l'artiste. مازال نتلف بيناتهم. normal زايد. بونو غاز وبوخالفه مازال. ليندا، sinon زايد نروحوا للكوزينه. exactement. ولا تسمحوا لي نضرب دوره، parce que الريحه. الريحه راهي هنا. قبيله قبيل درابكي قريب ما دربوكا، tellement الريحه. دار لي يا خو شنو هذا؟ شوفوا هاد الريحه تاع تغمس، باش نخليكم t'imaginer الريحه. جبت شويه، بصحتك بصحتك. عادل، باش نقول لك برك، كاين مطلع فوق الطابله، تقدر تغمس. قولي والله ما نحبش انا بصح الدواره والبوزلوف والصوالح، ولكن شوف اسيا، يعطيك الصحه، merci beaucoup اللي جيتينا اليوم، encore une fois صحه عيدك. الله يسلمك. نعاودوا نذكروا برك واش درنا اليوم. درت الملفوف ولا بولفاف، كل واحد كل واحد واش يعيط. كيفاش يسميه، والدواره زينتها بشويه. هي تشهي. معدنوس. صح تشهي، بصح وشنو ما نقدرش. وانا يا ناكلها. ما تاكليهاش؟ jamais. ah oui، ما تاكليش ni دواره ni بوزلوف ولا؟ والو والو. اه ها كاين كيما حنا، bien sûr. سيدي معاك. صح، وهذه؟ هذا الرفيس تاعنا نديروه صبيحه تاع العيد. parfait. ودرت لكم une tarte تاع كبيشو صغير. لا انت كبيشو هذا يدير 20000 normal. كبيشو تاع العيد. eh يعطيك الصحه، en tout cas chef، merci beaucoup. sinon بالك الناس اللي يحبوا ثاني يتبعوك شويه ولا وين يروحوا؟ انستغرام؟ يكتبوا اسيا بوطبل يلقاوني. اسيا بوطبل، تحطي شي recettes. ان شاء الله. باينه باينه، ما تحطيش، حطي لهم هديه. ايه، ان شاء الله ان شاء الله. en tout cas يعطيك الصحه اللي تسلمي، بالك الناس اللي تشوف فيك، الناس اللي تحبك واللي تتبعك. نقول كامل la famille تاعي صحه عيدكم، عائله بوطبل، عبد الكريم، بروجه، مامي، وكامل الناس اللي يحبوني، وللزوج الكريم وليدي عبد الرحيم. eh ben نسلموا عليهم كامل بزاف بزاف، ونقول لك صحه عيدك ويعطيك الصحه اللي كنتي حاضره معنا في هذه العشيه. ان شاء الله ينعاد علينا بالخير. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. merci beaucoup زايده، اليك الخط. وتحيه كامل النساء اللي نتا على بالي بلي راكي معايا، اللي يطيبوا وما ياكلوش الحاجه، رانا كاع رانا فيها. surtout parce que la femme، surtout كي تخدم، كي تطيب، الريحه هذيك تولي تقهمها. voilà، تقهمها، ما تاكلش. donc ونعرفوا دائما المراه الجزائريه خاصه elle est très généreuse، يعني تمد من روحها، تمد même حاجه. وهي الاخرانيه اللي تاكل في المناسبه، طيب وتوجد. ومن داك ما تاكلش كي تشوف الحاجه قليله، surtout في الكبده par exemple، ما يقدروش كامل ياكلوا. دائما تسمح من حقها باش تمد لولادها ولا لراجلها ولا la famille تاعها. احنا ما نديروش عفايس كيما هادو رجال والو. لا لا، ما عندكمش. هذه باش نقول لك، يعني هاد العاده ان شاء الله تروح، ما نحبهاش بزاف، يمدوا toujours la grande part للراجل، alors que هاد العفسه ما احترام احترام. هذا هو الراجل ي consommer كثار. احترام واجب. il perd beaucoup d'énergie. نهار كامل وما واقفين في الكوزينه، السخانه وطياب والعيا، ومن بعد مساكن. des fois يقدروا زوج نساء يغلبونا، باش تفهموا برك l'équipe. غير قولوا ايه. غير قولوا ايه. voilà. كيما بكري شوف، كانت واسمو القينصه، يقول في الدجاج، يقول لك القينصه ياكلوها، ما تاكلهاش، يقول لك ياكلوها النساء parce que خوافين، تاكلها تخرج خواف. هي مسكينه المراه هذاك واش كان يصح لها؟ مسكينه. هذا واش تقول لك، دا تاكلها تخرج. الحقره الحقره. mais après كان بكري كانوا ال respect هذاك تاع الرجل، يعني الكبير تاع الدار، على بها كانوا يديروا هكذايا. كاين مازال يمشيو على هاد العاده، وكاين اللي لا لا، كاين اللي المراه تاكل بزاف والراجل ما ياكل والو. باسي تقسول شويه. نقسول من ذاك، انا من ذاك نقسول من بعد. حاجه خفيفه، ماشي حاجه. non non، نقسول لا. انا j'ai mon oncle عمي عيسى، نقول له صحة عيدك عمي، صحة العيديك، صحة العيدك توشولتيك. c'est un chef، c'est un grand chef. Donc c'est de famille، حنا on est dans ma famille c'est des artistes. في ميدان الخياطه، بابا c'est un خياطه، كيفاش يقولوا؟ styliste. Voilà, c'est pas un styliste. Couturier. Voilà, donc c'est de famille, les ateliers, les machines, etc. En même temps, يطيبوا، وراك تعرف la majorité تاع زمان الرجال كانوا كاع يطيبوا، علاش؟ صح، يسلكوا راسهم. Pourquoi؟ Parce que avant, surtout في التشرة، ils travaillaient à distance. Par exemple, احنا الدشرة ديالنا كانوا les commerçants يروحوا حتى للبرج. Donc du coup باش تروح للبرج ماشي كيما دوكا tu mets 30 minutes من دشرة من ايغيل علي par exemple للبرج tu mets 40 minutes max. Mais زمان c'était des jours, alors لازم كي تلحق تما تعلم طيب و c'était pas l'époque des fast-food, c'était pas l'époque. Donc اللي ما يعرفش يا خويا يطيب وما يقلي حبه بيض. هذا ما كان شوية بطاطا مقلية والسلام عليكم. ما يقلي حبه بيض، يعني هذه هي، يسلك حوالك وخلاص. هذا ما يبانش للشر. Voilà، ما نضيعوش non. Frites omelette كيما قال، هذا واش. انت مازال ما تعرف من رمضان هنا مازال ما درت. اه، frites omelette. Voilà. زعما عادل الله يسقسي فيكم هو يقلي بطاطا بلا زيت سيداتي. لا لا، نحب نطيب. ونجحت لي سروسات، نجحت لي. كي شغل درت لك كنت صغير. وشنو هي؟ قليت البيض بالماء. غليت. كنت نعرف كنت صغير. شغل هذوك les œufs pochés شغل. بصح شنو les œufs pochés؟ شغل هذاك البيض في الماء كان يعرف كي قلت له poché وزاد كاع. لا، البيض مغلي. لا لا، انت حليت حبه ولاد الدجاج في الماء. في الماء. ايوا هذاك يعيطوا له normalement. هذاك بلي تسبيراو منك جابر بفضل. شوية ما شغل شوية زيت، ماشي بالك الاخر الماء بزاف. باش هذيك الحبات. بس c'est quand tu mets. Sinon دوكا est-ce que bien poché. دوكا نحب نطيب. قول والله. تعرف ça va يدك. تخلط ونجيبها. Est-ce que بالك المدام في الدار parce que طيب ولا تتعاون؟ لا لا، انا des fois كنقول انا خليني انا اباك في واحد الكوستو. C'est un في واحد الخلويه ما يتخلط هكذا، بصح سلكها. جات بنينه وتبدا تزوخ عليها. شوية هاك شوية هاك، sûr تجي بنينه، ما كاش كيفاش. ما تجيش بنينه قولوا بلي جات بنينه. Exactement. بلا زيت. انا واحد النهار قليت بلا زيت، كيفاش قليتها؟ بصح لازم تعرفوا كيفاش قليتها بلا زيت. C'est que في la friteuse درت البطاطا وكان الزيت من تحت، شعلت la friteuse، ما هبطتش ال panier هذاك، donc غلقت la friteuse وخليتها. Au final والله غير بنينه. جيت شغل طايبه. ب la vapeur طابت حالها. بطاطا نص طياب. بنينه نقول لك ما بالصفراء، الله الله، تقرمش chips exactement. ومن تما تعلمت وليت درت ندير projet ان شاء الله. 90%. 90% ليا و10% زايده. ايوا هذه هي. Sinon ثاني نعاودوا نوليو زايده، بالك نزيدوا نتفكروا ناس في العيد هذايا اللي هما بالك les artistes تاعنا، كاين بالك اللي ماتوا لي نسلموا على العائلات تاعهم ونقول لهم ربي يرحمهم، كاين اللي راهم مرض اللي ثاني نطلبوا لهم الشفاء. Donc y a beaucoup d'artistes في différents domaines يعني et en même temps نشوفوا بالك une génération اللي كبرت بالك انت ماسي معاها، اللي اليوم كبرت، اليوم بالك ما راهيش تغني ولا اليوم بالك اللي ماتوا. Exactement. انا كاين اللي لحنوا لي وكتبوا لي وماتوا، الله يرحمهم. الله يرحمهم ويسلمهم. فريد كزيم كان من الملحنين اللي خدم اللي بديت معاه la carrière تاعي، مات الله يرحمه. الله يرحمه ويسلمه. ونبلغوا سلامنا كامل. العائلة تاعو. العائلة تاعو. وكاين des musiciens، زينو دربكي الله يرحمه، اي حسره. Et ça veut pas dire que العيد فرحه ما نذكروش هاد الناس، bien au contraire نترحموا عليهم. خدمت avec les anciens، خدمت. انا بالك في Par chance. كمان عندك 25 سنة في ال domaine. Par chance لحقت انايا وقت الدياطي، وقت الكاسيطه وين ما تقدرش ال piratage. ما كانش piratage. وتدخل تسجل، ماشي هذيك à chaque fois تعاود، باين شغل ما كاش هذا l'autotune، نغنوا ب la sono، هذوك les baffles صفوره، هذوك اللي كانوا يعلقوهم هكذايا تاع الحطب، ما بيش ولا كنت تشفاو لهم، هذوك الكحوله يجوا طوال هما شغل حبه gaufrette هكذايا. Un trois quatre تبدا خويا تغني، ما كاش هذا robotique ولا La vraie voix. Non، تغني هكذا live، c'était l'époque. ومن بعد ما كانوش ce qui fait chaud au cœur, peut-être c'est ce qui m'a beaucoup aidé، الحاجة يعاونن ذي الفن ندقلو، c'est surtout j'étais bien entouré, j'ai bossé avec des gens qui étaient très généreux. عادل كانوا يمدوا ما يبخلوش. Exactement. ندخلوا الاستوديو، صدقني كي كنت نسجل les premiers albums تاوعي يكونوا في studio des anciens باسمهم، c'était des noms, des pointures en Algérie pour la chorale، يدخلوا كاع هكذا، ندخلوا استوديو باش يديروا لي la chorale ولا دوقاتك تزقي الواحد تقول له روح دير la chorale، يقول لك moi je شكون انت؟ Donc شكون انت؟ غير non, ce que je raconte c'est la vérité. Peut-être le public là يشوف فينا، لا ما يشوفوا فينا ما يقدروش يشهدوا على هذا الشيء parce que ما يروحوش les studios ولا ما يعرفوش، mais les artistes لا ما يشوفوا فيها راني نهضر يقول لك oui, c'est vrai, il a raison. Exactement. بالك نهضروا ثاني، هضرنا على الموسيقى وزايده. ليندا. ليندا تفضلي. نسقسيه من les anciens، شكون هو القدوة تاعك؟ اه، y en a beaucoup. او شيخ الحسناوي، فلاس يعفو ربي، ايت منقلات، فلاس يعفو ربي، هذه طول ربي العمريس ان شاء الله. ايت منقلات اللي t'inspire، اللي m'inspiré منه بزاف. ولا تحب غناه؟ beaucoup beaucoup، كاين آيت منقلات، معطوب الوناس، الحسناوي، سامي الجزائري، et puis الشيخ زروقي علاوه، y en a tellement parce que à l'époque سلوى، à l'époque dans la voiture les parents تاعي بالك شحال فنانين grave، يما حافظه كاع ال patrimoine algérien، بابا كيف كيف. donc du coup on faisait حنا à l'époque pour arriver à Béjaïa on se tapait 6 heures، 7 heures de route، c'était pas comme maintenant خويا. voilà، alors imagine تروح aller ايت منقلات، تولي retour سلوى ولا زروقي علاوه ولا، alors على بالك تحفظ automatiquement. voilà، شغل par défaut. صح. voilà. بس في مايو. ماشي في مايو. مايو. يا ودي كنا نحبسوا نهبلوا كي نحبسوا تما، تقولش حبسنا ما باليش وين، في وول ستريت، واسمو هذاك. صح، c'est vrai، c'est vrai. اقسم بالله le bonheur، la joie، la gare عمر. La gare عمر. صح. تما il y avait beaucoup qui avait enfin les cafétérias et tout ça etc. Oui. donc شوف، انا نزيد نروح نسقسيهم منها حاجات، حبينا نديروا hommage، بالك الناس اللي راك ما تسمعهم. عادل، سقسي وقول ما سقسيتش. علاه؟ سقسيهم سقسيهم. خلاص، انت وجد لي اغنيه، تسمى وجد في راسك بلي حبيت نديروا hommage لهاد الناس بالك اللي كنت تسمعهم في الطريق. خير اغنيه، دوك نعاود نولي لك. تخليني شوية نخمم. روح يلا من هنايا. الوقت معليش. لا لا، parce que علاش هضرنا بالك على les، هضرنا على les chanteurs، mais ماذا بينا نهضروا ثاني على les artistes comédiens ولا les acteurs. اللي ما دوك. اللي بالك وكاع حبوا واحد الاغنيه. هاي خلاص. راح ما نقولوش حنا، معليش، c'est bon. نسقسيكم ولا غير نسقسيكم، ندير لكم خاطركم. non، ماشي سؤال، c'est بالك ثاني hommage les familles ولا بالك des acteurs كيما بلاحه اللي سلموا العائلة تاعو، ربي يرحمه ويوسع عليه، كيما كاين بزاف ثاني des artistes اللي توفاو واللي بالك راهم مرض. exactement. شكون بالك الناس اللي اثروا فيك ولا اللي ماركاوك في la carrière تاعك؟ شوف، انا كاين الحمد لله، كيما قلت انا j'ai eu la chance لعبت مع plein d'acteurs اللي كنت نشوفهم، que ce soit بيونا، que ce soit صويلح، que ce soit، mais واحد ديما marqué هو رشيد فارس، الله يرحمه. الله يرحمه. كاين رشيد فارس، كاين زوج، تسمى رشيد فارس وحميد رماس. ربي يرحمه ويسعده. حميد رماس كان très proche ليا، ما كان كبير عليا. واش غادني انا الحال في هاد les deux acteurs، parce que c'est deux grands comédiens. الله يرحمهم. شوية راحوا dans l'anonymat. ما داوش حقهم. c'est deux grands comédiens. ورانا هنا déjà باش نعاودوا نذكروا الناس ونعاودوا نفكروا الناس، باش نقول لهم بلي voilà عندنا قامات في الفن اللي فقدناهم، ولكن مازال انت ماركاتك حاجه. نقول الحمد لله j'ai pu تسمى les côtoyer، نلعب معاهم. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. و j'espère الناس تفكرهم، نقول نترحموا عليهم ثاني. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. بوخلفه. انا كما قال محمد خويا، خدمت الحمد لله، j'ai eu la chance خدمت مع قامات. oui، الحمد لله. صلاح وقروت، اقومي. ربي يجيب له شفاء. ربي يجيب له شفاء ان شاء الله، ربي يشافي كاع. ما نساوش ثاني طاطا باهيه رشدي ان شاء الله. exactement، نسلموا عليها بزاف بزاف، ربي يشافيها ان شاء الله. même ثاني عجايمي اللي نتمناو له. ربي يشافيه. طاطا باهيه ثاني خدمت معاها في بيبيشو بيبيشا، كنا تورنينا خارج البلاد، كنا دوزنا واحد الشهر وين تما تحس بلي انا الحمد لله اللي خدمت معاهم هادو les anciens، que ce soit صالح وقروت، نور اقومي، les tontons، حنا نعيطوا له tonton، mais vraiment ب le statut اللي عنده غدا. le niveau ثاني. ودي كان كنا وين كنا tournage 10 10، كان ال10 تاع اللي حبط لينا طلعوا دوك تورنيو، sinon غدوه تتنحاو من les séquences، طلعوا دوك ترقدوا، كان يعسنا كان. هذه la rigueur و la discipline. exactement، la classe. انا سيد احمد اقومي، والله ربي يطول في عمره، j'ai assisté à son hommage dernièrement. Oui. C'était magnifique, qui a été fait par une boîte privée et tout ça. C'était extraordinaire. Ça m'a fait énormément plaisir. اللي كنت بيناتهم وعرضوني. وعندك سيد احمد اقومي و la classe تاع قروابي. الله يرحمه. c'était deux c'était هو كان حكى لنا عليه. نشبه بعضهم pas possible. حكى لنا عليه، قالنا كان هو مع باك ولاد حومه وحده، شغل هو قروابي كان ربي يرحمه ان شاء الله، الحاج كان يموت على l'USMA، هو اللي كان يديه للستاد، روح نروحوا كاين match. oui. بصح كي كانوا او ما يخرجوا لنا واحد les photos بكوستيمات كرافاطا. صح. كاين des photos خرجوا spectacle. تشوف les artistes، les ماشي غير les artistes، الشعب. الشعب يروح. المواطن البسيطه، زمان كي شغل راك تخدم شركه. راك راح تشوف un show. شغل كل يوم العيد عندهم هكذا في tribune، تصفاق، اللي يربح تصفق، تخسر تصفق. قلت لهم voilà، واللي تما تقصت بزاف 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 c'est بلاحه. بلاحه. ربي يرحمه النوري، parce que بنادم حاجة مليحة يهضر عليها، ما نساش خيره. الحمد لله. Donc حنا كي جينا بدينا، Oui. قلت لكم صارت لي في l'hôtel وين انا la première fois كي لحقت لتونس، دخلت l'hôtel صبته هو الاول، خلي ال bagage هنا، اروح تتعشى parce que ال resto يغلق على 9. تمتمي حتك à l'aise، تمتمي حتك à l'aise. ربي يرحمه. سي كان خادم 20 قبلي لحقت. واش راك la modestie، تواضع. Donc ربي يرحمه ان شاء الله. ان شاء الله يوسع عليه. وان شاء الله حبيت نقول كاع الفنانين صح عيدكم. صح عيدهم كامل. ليندا، كنت حابه؟ Oui، كنت حابه نهضر على نترحموا على اللي نسيت، اسمحوا لي. محمد سلطاني. على محمد سلطاني، الله يرحمه، اللي فقدناه ايامات قليله قبل العيد، الله يرحمه، vraiment يعني c'est un arrêt cardiaque. ويصبر اهله surtout في عواشير. في عواشير سهله، وصغير ثاني وما كانش مريض، يعني كان بصحته. سكته قلبيه، ربي. Voilà، donc الله يرحمه. هذه هي، وحنا حبينا نهضروا هذه الهضره parce que علاش؟ باش نقولوا même العائله تاعهم باللي نقعدوا نهضروا عليهم وناس اللي ماركاوهم. شوف عادل، c'est automatique dans la joie. Même dans la joie. Bien sûr. Il y a toujours une tristesse. Exactement. تزوج بنتك، راك فرحان زوجت بنتك وكذا وكذا، بصح هذيك الدمعه، هذيك الدمعه دائما تكون، que ce soit de la part du papa ولا de la maman. انا des fois نشوفهم هكذا في la piste، des frères هكذا يتعانقوا يبكوا، يجيبوا لك الدمعه. Donc c'est automatique، الفرح والقرح تاقي الدنيث تمليلين، فهمت؟ Donc احنا ولا اليوم هضرنا على اللي ماتوا، c'est bien au contraire. Bien sûr, bien sûr. C'est pour dire à tout le monde que malgré peut-être un membre de famille تاع telle famille راهم يشوفوا فينا ما نعرفوش، mais فكرناه فيه، وهذا الى نسيت زياره القبور، فهمتني؟ تروح تتفكر، واحد يتفكر مانو، خالو، عمتو. وتدعي. C'est magnifique tout ça. ونولوا toujours le début تاع الكلام تاعنا اللي هو هذا، ça fait partie من عاداتنا وتقاليدنا. وديننا. وديننا، exactement. Donc يعطيكم الصحه كامل، كل واحد باسمه. إيه، لقيتها ولا ما لقيتهاش؟ Mais c'est normal. هاي راه. Sans hésitation. شكون؟ Le grand philosophe لونيس آيت منقلات. يا حسره. واش من la chanson؟ 3 ايام ذي العمر. يلا يلا. فا. ذا شو يزري ذا شو مي شفيق سوى 3 ايام ذي العمري، اني ذا غني ذا الحي غذو السني قزدا غنولي السمان زولي ويازا أمزوني اللي دسيت سروت يبغى ذي شنو غفني يزرع يفقس الورد فسوف يوقد يتوخ استعداد المحباس ثامز وروث يوقد يتوخ استعداد المحباس ثامز وروث ذا شو يا زريغ ذا شو مي شفيق سوى 3 ايام ذي العمري. ذق سويسي حفظ غلا حزن حفظ ذا شيقص والظلام وسنتي أمزم حابسة يوي ذي جرب انتظرا بيثي دبوين ترون مداني غفوة زيز غفخام مثي دبوين ترون مداني غفوة زيز غفخام ذا شو يا زريغ ذا. شوي شفي سوى ثلتي يا مذي العمري. عباك ديتنا كامل، رفتنا، حطيتنا في car وبعثتنا على بالك. هذه هي اللي عيطوا لها بربرتنا. سيني غير الونيس، merci pour toutes ces belles chefs-d'œuvre اغد تجيض اغد خضمض. Et puis صحة لعيديك غادي يطول ربي قل عمريك. Et je dédie cette chanson pour mon fils Mehdi, il adore. ربي يحفظك. Voilà, coucou Mehdi, تندير خاطري كامل عزيزين. Et puis pour tous les enfants. Voilà, نسلم عليهم. En tous les cas, في ال premier في la fête تاعهم j'ai passé un moment extraordinaire معاهم sur scène في la salle ابن خلدون. C'était magnifique. Et puis c'est eux l'avenir. Exactement. هما المستقبل. ذنوثني إيتا مرتقي، ذنوثني إيدي ثدون، سلام أوك إثار ان شاء الله الخير ذنهنا. ان شاء الله ان شاء الله يعطيك الصحة. Merci beaucoup. لي animateur انا. ولا تصلحنا نروحوا، هاي نروحوا زايدة. عطيوها خاطي معنا القبايلي يمكن القبايلي، خاطي القبايلي كان نقيم كان زين. Parce que انا ما فهمتش قبايليه، mais داتني. انا ما فهمتش mais رحت بعيد. كاين des chansons انا je suis pas تاني kabyle mais يديوك. Cheikh Lounis Saïd Menguellet, on ne l'appelle pas le philosophe هكذاك. Il y a de la philosophie dans ses chansons. Donc il a résumé toute une vie في 3 ايام et il a raconté l'essentiel اللي هذا نفهمك هكذا برك من فوق parce que c'est plus profond que ça. Donc c'est un poète bien sûr. Ses chansons الناس كانوا ما يفهموش يروحوا les spectacles، ses chansons étaient traduites باللغة باش هو يغني والناس تقرا. Donc c'est toute une philosophie derrière, c'est tout, c'est le grand لونيس آيت منقلات ذا قبايلي، c'est toujours تاع l'Algérie يا خويا. C'est fierté pour الحمد لله. وسلموا عليها بزاف بزاف، وسلموا على كامل les artistes بالك اللي راهم يشوفوا فينا دوكا ولا العائلة تاعهم، يقول لهم ربي يحفظكم ان شاء الله، parce que بيكم انتوما الاعلام تاع الجزائر دائما واقف بينا حنا ثاني دوكا nouvelle génération, tout le monde دوكا رانا هنايا باش نسيو كيفاش même l'art culinaire خويا. Exactement, exactement. On existe خويا. بدات الريحة. En tout cas يعطيك الصحة، merci beaucoup, merci beaucoup l'équipe، يعطيكم الصحة. جوزنا سويعه خفيفة ظريفة. جازت تمتم. والله خلاص خلاص والله خلاص الساعة. لا لا بالخف زيدنا شوية دوك le temps dédicace دوك نزيدو. En tout cas موح يعطيك الصحة، والله ما تلاقيناش في رمضان. يعيشك. توحشتك خو. والله لازم نتلاقاو مور رمضان. مور رمضان نتلاقاو مور العيد، هذه ايامات نتلاقاو ان شاء الله. Dédicace نحيي كاع العائلة تاعي وكاع الناس اللي تعرفني، la ma petite famille, ma grande famille، وكاع نقول لهم ساعدكم parce que جبدنا جبت اسم كامل. تنسى واحد يزعف واحد. كاع ساعدكم. بوخالفه كيف كيف نقول كاع صحة عيدكم la famille تاعي، que ce soit اللي هنا في Alger ولا في بجاية ولا même في l'étranger، ولاد حومتي bien sûr parce que بنادم مازالني ساكن في حومتي وحبابنا كاع، مانيش حايب نجبد كاش اسم نسى الاخر. و l'équipe اللي راهم معنا هنايا كاع، bien sûr c'est ma deuxième famille، ما نكذبوش. يعطيك الصحة ابو خلفه، merci beaucoup. même توحشناك وتوحشتك. والله كيف كيف. ونعاودوا لها ان شاء الله. لازم. لازم، لازم. مور العيد هذا نجوزوا الايامات هذو نعاودوا نتلاقاو باذن الله. ان شاء الله يا ربي. ليندا، merci beaucoup، c'était un plaisir aussi. ميرسي، يعطيكم الصحة انتوما، وثاني نحيي سميرة TV وسيده سميرة اللي لمتنا اليوم وعطتنا الفرصة justement باش نعيدوا على المشاهدين، و bien sûr ما ننساش العائلة تاعي المقربة والمبعده، وثاني الجيران خاصة parce qu'ils font partie intégrante de nos vies، donc لو كان ننساهم شوية شويه. و bien sûr نحيي كامل الناس تيزي وزو، وخاصة خاصة الناس مقلع. voilà، تموت علي dédicace. نحبهم. جيبهم معاها، جيبهم معاها. تكوانيمي معاه بالقبيليه، درتي لنا بالقبيليه. فكرت في TMC، شكون اللي كان يدير les dédicaces بزاف؟ هي جبنا من الخارج وحبيبي جاب في ورقه، وهذا جبنا ورقة تاع ولاد الحومه. واحد النهار جا dédicace، جبنا ورقة مكتوب فيها باش ما ينساش. تاع cahier مكتوب فيها dédicace. كنت جاي نخدم l'alimentation هنا تاع الحومه، قال لي يا خو TMC. هاك. هاي la liste. جرد. واحد السيد جاي يشري، قال له قرا غازوز، قال له قال له ندير. مليعه. en tout cas voilà، وش بي جاب dédicace، جاب dédicace. الورقه، voilà voilà. اصلا زعما. المغرب. زعما راني copié. لا لا، فاش عجبتني c'est que ليندا جبت الساكوشه مور المخدة تاع ماسي اللي فيها دراهم مخبيها. سبحان الله. والله غير j'ai promis à quelqu'un. bien sûr، تفضل، avec عطيك الكلمة ولا مازال؟ دوكا دالتك. ديتها ديتها. دوكا avec plaisir، تفضل. ثزورا سنينيغ encore une deuxième fois صح العيد اوكي جزائريين ما يودي لانداكي دي الغرفة ثوا شولتي، و bien sûr ma petite، ma grande famille الرش تدرثي مرة اغيل علي كل يوم سي سميس الراوي وكنزه مهدي وكذلينا سنصيوض سلامي وسنينيغ صحة العيد نوان ولاد حومتي وحبابنا وناسنا وجيراننا تاع la Concorde بين موندريس، على بالك تربيت في الحومه و chaque fois يقولوا لي ماسي وكذا dédicace، وكاع يتيك اللي نحبهم، mon ami، ma famille artistique، tous les artistes، كل واحد باسمه، parce que كاع نحبهم، كاع نقدرهم، بالقديم بجديد بكبير بصغير. c'est beau l'art، لازم نتحدوا، لازم نتحابوا. وما نساش dédicace، راني جبت الورقة هذه. هذا c'est le président du centre d'équestre تاع ولاد فايت. تما وليدي راهو يدير tout ça، il adore le cheval. هذا وليدي كيما خويا مازيغ، مازيغ صح العيد كاميمي، voilà اما ولاني وذاغن. donc monsieur ميزنات كريم، نقول لك صحة عيدك واستحفظ لنا بهذوك العواد، الله الله، parce que vous donnez tellement، il nous donne du bonheur. انا وليدي يركب وانا راني تبع. exactement. عبالك تغيس تغيس فرحان شغل tu fais le vide. et ولي نسيت اسمه يسمح لي. لازم يجيو للبلاطو باش يفهموا. لازم يجيو للبلاطو باش يفهموا هذيك ال timing déjà هذا يهضر ولا ما. En tout cas merci beaucoup. عيدكم مبارك، و merci merci madame سميره، merci à نبيلة et كمال اللي à chaque fois يخبطوني بتحفه هكذايا، ça fait plaisir. et هاد اللمة هادي تسوى الملايين. حبيت نقول حاجة برك، والله sincèrement c'est pour la première fois ما نشوفش الوقت. كيفاش يجوز، كيفاش. شحال ça fait plaisir، انا ما نقدر لكمش تكونوا معايا. والله يعني الصراحة ça fait plaisir. pour moi درنا قاعدة كي اللي رانا قاعدين في الصالون في الدار. الحمد لله. et c'est ça le principe. مرحبا بك في اي وقت. وان شاء الله كنا خفاف وهكذا. عطيت لنا كلمة قبيلة ولا ريبرونينا. انت ولا premier invité، c'est promis. اه تعرف تبدل كاع العقلية شريكي. Oui. يعطيك الصحة ماسي. نطقك نطقك نطقك. يعطيك الصحة ماسي، merci beaucoup، c'était un plaisir pour partager le plateau. يعيشك. عيد مالكم بالصحة والهنا وحباب. دوك دارتنا ثاني، احنا ثاني. وانتم احنا رانا هنا. الله يعيشك. شغل رانا كيف كيف. et puis mon dernier mot، toujours نقول vive l'Algérie. تحيا الجزائر، تحيا. vive بلادنا خويا. merci beaucoup ماسي. نروحوا نروحوا نروحوا، من بعد نولوا نولوا نولوا. et c'est ça، c'est l'âme، c'est l'amour. هذه هي الجزائر. هذه هي بلادنا. exactement، يعطيك الصحة. et ثاني تعطوني تصفيقه حارة s'il vous plaît على l'orchestre اللي حضر معنا اليوم. merci beaucoup، تحت قيادة زين وحبيبي l'artiste، تحياتنا لك. et merci كنتوا حاضرين معنا اليوم في هاد العشيه، صحة عيدكم. و bien sûr دوكا نمدوا حنا شوية dédicaces ولا معليش؟ تفضلوا، parce que انا à chaque fois نروح نعيد على فاميليا على كدا يقولوا لي واش تايا. كل يوم في تلفزيون. ما انا ثاني رانا بلا liste. ايه، انا donc عندي dédicace déjà. كل ما بيت. تم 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 تم. شوف، نبداو déjà بكامل l'équipe اللي راهي حاضره معنا لهنايا، راهم وراء les caméras. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، اللي راكم في la régie تحت، اللي راكم هنايا، من الخدام الصغير للخدام الكبير، يعني من الخدام الصغير لمدام سميره، نسلموا عليهم كامل. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. نسلموا ثاني، نسلم على العائلة تاعي الصغيره، donc على مرتي وعلى وليدي بيبوش، نسلم عليه بزاف بزاف، et bien sûr les parents تاعي، les grands-parents تاعي، وكامل عائلة محمد صاجي، عمو مراد محمد صاجي نسلم عليك بزاف بزاف، et كامل la famille طوبالين، la famille فكرون، la famille محمد صاجي، شافعي، بن كحله. هكذاك ما عندنا حاجه، avec un petit sourire. ونسابي. اه، خلي تبدا بهم. طفله قريب عاد نرجعوا الطفله. نسلم على سامي بزاف بزاف، et voilà، ونسلم عليكم انتم كامل اللي قعدتوا معنا وشفتونا ومازالكم تشوفوا فينا، et ان شاء الله تجوزوا عيد بالصحة والهنا. ان شاء الله. قبل ما ندير les dédicaces، راح نريح شويه، عييتها. قبل ما ندير les dédicaces la famille تاعي، donc كاين les dédicaces تاع la régie تاعنا هما عليهم. donc واحد اللي راه يسلم على le papa و la maman تاعهم، يقول لهم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، والزوجة الكريمة bien sûr. وكل marié جديد يا جماعه، زوج جديد. وشوفوا بديت بها يعني بالعاني. marié جديد، احترموه. ديالو الاول. و la famille رفازين، voilà، وعائلة حدادي وعائلة صاحبي وحدوش، اللي نسلموا عليهم ونقول لهم صحة عيدكم، كل عام وهما بخير. la liste راهي كبيره، عاد نتقاسموا. ما عنديش، وين راهي؟ وين بعثي لي اسماء؟ On veut lui envoyer dédicace. Bien sûr. Oui. Parce que اليوم العيد, son papa, il est là. Il a sacrifié ce jour. Et ça c'est sa fille unique. Alors si c'est possible, كان بعثوا la caméra، هو يقولها لبنته. وين راهو؟ داسي صح. اعطيني ميكرو، اعطيني ميكرو، اعطيني ميكرو ماسي، ماسي، اعطيني ميكرو. انا يقول لها، انا ما كاش اللي ما نلعبوش. قولها انت. ما نلعبوش حنا صاحبي. قولها انت، هنا زيد داسي صح العيد. عندنا ما واحد الميكرو تحشم. قولها، قولها joyeux anniversaire، قولها صحة عيدك. Bon، صحة عيدك بنتي داسين، je t'aime. هاي الهضرة، هاي الهضرة، ربي يحفظها ان شاء الله يا ربي. ايوا ينضغى مرة. Voilà. C'est beau parce que tu sais, l'artiste, il fait des sacrifices. Bah oui. Et bah oui. des fois, les gens, يجيب لهم ربي des fois. يجيب لهم ربي كي اللي زعما رانا شغل رانا voilà. Exact. Alors que non. Surtout, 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 نهار العيد، une maman, elle est obligée de venir à la télé وهذيك alors qu'elle a des responsabilités. قلبها كاع يكون في الدار. معليش، نقول لك نطيب بصح ما نشوفش بوزلوف، ما كاش منها. بنادم يقول la vérité يعني، فهمتني؟ نقول مصر ندورها، mais بوزلوف il faut une maman، il faut une femme اللي voilà. Oui، en tout cas سلموا عليهم كامل. سلموا ثاني على ماسي اللي يهدي تحياته للعائله، ولد والحاج، يسلموا عليهم بزاف بزاف في هذه العشيه. يا روحي وحده بوحده ونكملوا. يلا نروحوا ريما اللي راهي تسلم على la famille دحمان، وعبك كي يكتبوا عامة هذه وخاصة انا نبوغي تلف لي. Donc la famille دحمان والجدة فاطمة اللي الله يبارك عندها 100 سنه، ما شاء الله، ربي يحفظها، البركة ان شاء الله، وكامل عائلة قريشي والوالدين تاعها، donc نسلموا عليهم، قالت لك الخالد واحد بواحد. Et bien sûr نسلموا ثاني على عادل حبيبي اللي يقول عيد مبارك كامل عائلة برغوت، وخاصة البابا ويمه وخوته والكتكوته بثينه، ويسلم على كامل الامة الاسلامية وطاقم سميرة تي في. ونجيب ثاني اللي يهدي تحياته للعائلة الكبيرة والصغيره، et bien sûr مجيد اللي يهدي تحياته لكل عائلة شعبان. نسلموا عليكم كامل كامل، ما نسينا حتى واحد. حنا نسلموا على كاع اللي راهم حاضرين هنا، عمي موح. كامل كامل، تحياتنا ساميه، ساميه. اصيله. اصيله، شكون ثم ثاني؟ كامل كامل. كامل كامل. كاين. ليديا، صح عيدك، parce que وصيتها واحد العبسه صح. Exactement. كامي كامي. الكينغ حبيبي، رامي، كامي، كاع كان عماد. الروماني. حبيبي الروماني. روماني. واحد الغيبيه. المخرج كامل، واحد كامل. كامل en général. احمد رغيس، ايوا. سلموا عليه. En tout cas نسلم عليكم كامل واحد بواحد. فكروني في اسمه، شكون اسمه؟ اعطوني اسمه، اعطوني اسمه. رينو، رينو. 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 انت حبيت انت خليل شوفور واسمه مع ميموح، واسمه هذاك. عليلو نسلموا عليه بزاف بزاف. خليل حبيبي، تحياتنا ليك، ولا غير كامل l'équipe، الحاج، كامل l'équipe اللي راهم هنا وراء les caméras. C'est vrai، انتم كنتوا تشوفوا émission والله c'est des coulisses، c'est une matière، c'est كاين حاجة تسحوا لي عليها، والله نسينا الهام اللي معنا في TMC. الهام، اسماء، كامل كامل نسلموا عليهم كامل. باش اسمه ما نساوش ثاني خاوتنا تاع فلسطين. oui، حنكملوا بهم l'émission، حنكملوا بهم l'émission. Il faut signaler حاجة عادل، بلي ça fait une année ملي حنا نخدموا هنايا في سميرة TV و jamais حسينا رحنا زعما جينا زعما voilà ولا. ملي دخلنا من نهار الاول حتى لدوكا on est une seule famille، الله يبارك. ماشي انا نهضروها parce que انا هنايا في la télé. Votre spontanéité que l'invité ما حسش بساعه. الحمد لله. نقولوا درنا ساعه. درنا ساعة وشوية كاع، parce que une émission c'est l'animateur. الحمد لله يا ربي. C'est l'animateur، كي يكون cool كدا منا هذيك كل شيء يجوز. C'est le moteur. Ah oui، bah oui، يعرف كيفاش يجيب سؤال وكذا، c'est très important. ربي يحفظك ماسي، merci beaucoup en tout cas، يعطيك الصحه، يعطيكم الصحة انتم كامل. Bien sûr، زايدة كملي سلمي على فاميلتك و إيه، نسلم على كامل، bah oui، خلي دي à la fin. نسلم على كامل la famille حور، نسلم على mes parents، mon papa et maman bien sûr، وكامل خواتاتي بولادهم، اكو الله يبارك غاشي، باش نقول لكم بالاسم اكو كبرتوا بزاف، الله يبارك. Et نسلم على la famille ساسي، على كامل خالاتي وخوالي اللي راهم في ديال الغربة في كندا. دوك فهمتوا علاش نضل نسلم على ناس الغربه، parce que عندي بزاف la famille في l'étranger. نسلم عليكم كامل، نقول لكم صحة عيدكم، et bien sûr la belle famille، la famille لو مونس اللي نقول لهم صحة عيدكم، الزوج الكريم et bien sûr وليدي دندون. نسلموا عليه بزاف بزاف، تحياتنا له. يعطيكم الصحة انتم كامل اللي قعدتوا معنا حتى لدوكا، نقول لكم صحة عيدكم. ما نساوش خاوتنا اللي في فلسطين، ربي ان شاء الله يكون معاهم، اللي ضحاو، نعاود نقولوا اللي ضحاو بولادهم، ضحاو باهلهم على جال فلسطين. Donc ربي يرحمهم، احنا ما علينا غير ندعيو لهم ان شاء الله في هذه العواشر، ربي ينصرهم ان شاء الله. L'équipe، restez branchés، برامج سميرة TV مازال متواصلة معكم. صحة عيدكم encore une fois، تهلاو في رواحتكم. كل عام وانتم بخير. Et voilà، ciao. قريب قلت لك bye bye. Bye bye. نديروا اغنيه، ديك دا قلت له ماسي صار عليك، نكملوا بغنيه bien sûr. لازم نكملوا بماسي، sinon ما تحلاش. ماسي دار لي هكذا، واش كاين؟ ما غنيش. ناكلوا كبده. نكملوا بغنيه ماسي. علاش مسافر قعدوا هنايا؟ يلا، بعد هذا الفاصل نكملوها مع ماسي. يلا. سلبة يقبح ملغ يا ثاني الناس ليك موانا صرغ في مغدوني تويدم ارت عيشة في الامر بدلا في المسلمة يقبح ملغ يا ثاني الناس. علي زينو، علي اخنا فؤادها.